الوضع هادي وتحت السيطرة. ما في تطابق. في تطابق واحد. السلام عليكم. بعد ساعة من هذا التسجيل رح يزيدوا المتابعين ورح نبعته لكل شركائنا ومؤسسات الاتصال. أنا بشكر الجهة يلي عطتني فرصة إنه أحكي معكم، حتى لو كانوا مستعدين يعملوا هالعرض بدوني. أنا مو ضد هالشي أبداً، إذا بدكن العرض ما في مشكلة نهائياً. تفضلوا يا أخوان. في كتير من الناس بيقولوا عني إرهابي أو قاتل أو بذرة الشر، بس الحقيقة إنه نظرتي للموضوع مختلفة اختلاف تام. عندكن برامج للتسلية بس أنا ما بنوجد فيها، لأنه ببساطة قدرت كون برنامجي ولحالي. وصح، يمكن كون الشر، بذرة الشر يلي موجودة جواتكن، اعتبروها فرصة لتشوفوا الظلم اللي جواتكن ويلي محاوطين حالكم فيه بكل غباء. أنا فرصتكن لتقدروا تفهموا وتقدروا حجم الكارثة. انتوا بعمركن ما قدرتوا تكونوا أسياد هالواقع الفاسد. لما كنت صغير كنت عايش بأوروبا، ولهيك صار عندي معرفة كافية عن أنظمتكن وطبيعة عملها. أعطيت الرجال تبعكم فرصة شهر 30 يوم ومرق الشهر، ورجالي لسه محتجزين وما تركتوا لي خيار إلا إنه نفذ كلمتي. ولهيك راح نشوف مين المدينة اللي راح تدفع ثمن عنادكن وعنجهيتكن، ويلي هي المدينة هي من كل عقلكن صدقتوا إنه بهالبساطة رح أكشف لكم اسم الهدف الجاي؟ هذا لأنكن بتجهلوا أصول اللعب. الخوف لازم يكون كبير، كبير كتير.
هذا مفهوم، وهذا كتير منيح. تفضل تفضل عود. في شي حابب افهمه منك لانه مو واضح. شو الشي اللي مو واضح وما له مفهوم؟ شو بدك بهالشغله انت؟ ها؟ ما فكرت منيح على ما يبدو. لا. المفروض تفكر. وضع مدرستنا مو سهل، زملائك طفشوا، عندي حالات هروب كتير. شو بدي أعدلك لأعدلك؟ إلا إذا بدك يعني كلفك أنت تتفرغ لهالمهمة. شوف مكسيم، لحتى تكون هون يا بدك تكون غبي يا بدك تكون ذكي. من أي نوع أنت؟ ما حلوة. هيا صبايا. يلا. ايه هلا الانسه رح تفوت على السوق. بونجور. درستها. كيفكم؟ لا تمام. مو علي. لا عليك. يلا تعالوا. جيت يلا الأنسة بسرعة. أنا. يلا بعدين. انا بدي فوت قبلك. لا بدفش. أنا أستاذ جبر وهندسة، وفيني أعطي معلوماتية إذا بدكن. بآخر مدرسة كنت فيها كنت درس كيفية التعامل مع الشبكات الغريبة. أوكي، هذا مذكور هون. غير هيك بصراحة حابب درس بمدرستكن. عن جد يا حرام. ليك أنا بعرف إنه عندي القدرة أدرس بمدرسة أهم، بس هلأ مو حاطط هذا الهدف ببالي لأنه مو وقته. مو وقته قلت لي. وشو لكان الهدف الرئيسي اللي ببالك لهالمرحلة؟ المجال العلمي. من هلأ عم بكتب رسالة الدكتوراه لتساعدني درس برا. لهذا السبب رح يكون عندي مؤتمرات بدول العالم. برنامج مدرسين بلا حدود. وقت المؤتمرات مو طويل بس رح يتكرر. والمدارس اللي اشتغلت فيها بصراحة ما بيناسبها هذا الشرط، لهيك تركت. كم مرة رح تغيب؟ مرة أو تنتين بالشهر، غالبا بأيام العطل. هي خطتي التدريسية. كل الغيابات اللاحقة رح تتعوض أكيد. على فكرة في شي تاني، أنا فيني أضمن لك إني رح أشتغل بمدرستك مو أقل من سنة. شو هالحكي؟ إيه. تذكر إني ما جبرتك تقولي اللي قلته. أكيد. اتفقنا لكان. أهلا وسهلا فيك بفريق عملنا مكسيم. وفورا فيك تبلش من بكرة، والبرنامج رح ابعت لك إياه إيميل اليوم. اتذكر وعدك، مو أقل من سنة. مفهوم مكسيم؟ عندي أخبار مو حلوة. مخطط اليوم رح يتغير. كل واحد فيكن رح ياخد ضفدعة. من هون لآخر الحصة بدي أعرف منكن كل شي عن البرمائيات. حكي مفهوم؟ في أي سؤال أو في حدا مو عاجبته مادة العملي؟ أنا مستعدة أسمع كل اقتراحاتكم.
شو يا؟ لسه ما غيرت رايك لتشارك بالرهان يلي عاملينه الشباب؟ تعالي بطعميكي مثلا ايه وانا بطعميكي كمان يعني قبلان. اتفقنا رح نكون 7 شباب، كل واحد رح يشارك ب 5000. بيطلع لنا 35,000. إذا كسبت بتاخذ المبلغ كامل، وإذا خسرت أنت رح تجيب الويسكي اللي بحبه أنا شخصياً، هذا سر بيناتنا. يلا انطلق، يلا. لحظة، في شيء مهم لازم تعرفه، الحقيقة لازم نبهك. شفت بروس ويلس؟ البنت نفس الشراسة، صدقني. الوضع غريب، خلال 2 وأكثر صارت من محاولات وكلهم انرفضوا بغضب. اركضي لألحقك يلا يلا مو المهم الكم، المهم الجواب. أوكي، رح امسكك يلا بتشوفي take it easy. رح امسكك بعتذر، ممكن فوت؟ ممكن إذا ما بتتأخر لأني مشغولة. ايه، عفواً، في شيء؟ حضرتك اللي اجيت على مكتبي لهيك أنا يلي عم بسألك شو في. حابب اتعرف عليكي، أنا أستاذ الإنجليزي والأدب. عم بتعرف على زملائي بما إني جديد هون. كنت عم بشتغل بدبلن وحالياً رجعت على موسكو. ايه لهيك قلت ممكن أعرفك أكثر وتساعديني لحتى أتأقلم بالمكان الجديد. احكي لي عن المدرسة شوي وعن الإدارة، عن القوانين عندكم. تعي نفتح جلسة نميمة، منتسلى ومنتعشى سوا كمان كأصدقاء عادي. أي ساعة بيناسبك؟ الليلة؟ منلاقي شي مطعم صغير أكله طيب مكنكن ورومانسي، أو بالبيت. صدقيني أي شي بيريحك أنا جاهز ساوي. شو ما خطر لك رح ساوي لك. أولاً النميمة ما بتستهويني. ثانياً أنت شخص غريب، يعني مالك صديقي لنتعشى. ثالثاً وآخر شي، خبرتك إني مشغولة لهيك فيك تطلع لبرا. شو شباب؟ في أي شيء مو طبيعي؟ كله تمام عندك؟ رواق وكل شي تمام. طيب انتبهوا منيح. تفضل. مشان ما تشك للحظة، أنا من عند مين جاي؟ هي بعت لك إياها ليذكرك بالاتفاق القديم اللي بينك وبينه. وأنا راح أساوي كل شي وعدته فيه. هي إلك. هو اختار المدينة. هي سان بطرسبورغ. صح، وهالمرة بده التنفيذ يصير بمكان سياحي معروف ومعجوق. بيهمه صدى الموضوع يكون ضخم. مو جاي عباله شي أبسط من هيك شوي؟ الحقيقة التفاصيل ما بتهمه أبداً. معكم شهر واحد للتحضير. الاتصال رح يتم عن طريقي. المواد وين؟ كل شي وصل على روسيا. لما يكون موعد التسليم جاهز بخبرك بمين تتصل. هاي مين في هونيك؟ امشي.
بيكونوا جماعتي. بالعموم بيبعتوا إشارة إنه الوضع آمن. عندي سؤال وقح شوي. اسألي أرجوكي، قولي بدون قيود. هن عادة بيرافقوك بمشاويرك الخاصة كتير؟ عفوا، مين؟ هاد شو بدي اقول لك، عادي ما تحطي ببالك، هذا مثل الاكسسوارات الرجالية، منظر مو أكتر من هيك. بتحب تستعرض وتسحر النساء صح؟ ولي أنا شو بحب، خاصة لما بتكون الأنثى بسحرك أنت. هلا اجى دورك لا تكوني صريحة معي. يا ترى شو ممكن تشتغل بنت قوية ملاحظة وحلوة مثلك أنت؟ مستحيل تصدق. شغلي مع الضفادع. أنا بحكي معكم لما يجهز كل شي من طرفي. رح كون ناطر، وهو كمان. لا حدا يتحرك. فيني أعرف مين هاد؟ لا عندي فكرة ولا بعرفه. الأمن الفيدرالي، لو سمحتوا ما حدا يتحرك من محله. الشنطة حطها لو سمحت. على فكرة أنا ما حدا عطاني أوامر إنه سلمكن سالمين غانمين وما فيكن الخدش. بظن حكي مفهوم. الشنطة. أوف، في أخبار سيئة لحضرتكن. انتو رهن الاعتقال. وقبل ما ننتقل للجزء الرسمي لعملية اعتقالكم، في عندي سؤال مهم كتير. وين مكانه لعمر خليفة؟ مشوق كتير. ضفادع، وأي ضفادع اللي عم تشتغلي فيها خبريني. أقرف ضفادع ممكن تشوفها بحياتك. النوع يلي بيحب يتشاطر ويلعب دور الأمير الضفدع. زعلتيني. لهلأ موجود منهم هدول؟ للأسف، وإنت منهم. شلون منهم؟ مبين شو مكتوب عجبينك. أنا نصاب كبير. فهمت عليكم. واضح انه ما عندكم دافع تكونوا صريحين معي. خليني خبركن شيء مهم. عمر خليفة أكتر مجرم مطلوب للعدالة هالأيام، وبمساعدتكم بأنه نلقي القبض عليه رح تخف بشاعة وضعكم اللي بتعرفوه منيح. وهلأ بدي جواب. لا تخاف، مو أنت هدفي، بس بيجوز تصير. هدفي لانس. برافو عليك يا شاب، بس أنا عندي فكرة تانية. رح أعد ل3، وقبل ما تسمع 3 بتكون زاتة سلاحك على الأرض، وانت فكر وشوف. 1 2 غالبا ما بعرفه، ما عم بتذكر الاسم. شفت بثانية شو بيصير؟ لا ضيق لي خلقي. 3 شوي شوي ارفع ايدك وحطهم ورا راسك، وخطوة لورا. شو نعمل فيه؟ فتشو لشوف. أكيد ما عندك مانع إذا رح تموت مقتول على إيدي أنا.
نحن من الأول كنا عم نراقبك، ما كنا نمسكك لسبب وحيد، إنه نلاقي لانس عن طريقك. عم بستنى. أنا مالي فهمان عن شو عم تحكي، بس اشرحي لي أكثر إذا بتريدي. انتوا اشتغلتوا سوا، عطول كنت تشارك بأعماله. آخر مرة حكيت معه الأسبوع الماضي، بس ما قدرنا نعرف وين مكانه. الجواب عندك، احكي. لك أنو جواب ومين هاد ما بعرفه صدقيني. على فكرة خياراتك محدودة، إما بتحكي لي بهدوء عن لانس وبتروح مع الشرطة، أو بتطلع من الموضوع بمساعدة المحامي تبعك. حدا يتصل بالشرطة إذا بتريدوا. اتصلنا وصاروا على الطريق. والإسعاف يجوا. الشرطة ليكن على الطريق. جاي عبالك تروح معهم صح؟ إصابتك بالشريان الوركي وكتير عم تنزف. إذا ما حكيته بسرعة بجوز. أنا بحاجة دكتور. واضح بدك دكتور، وصدقني ما عندي أي نية ولا بيهمني إنك تموت على إيدي اليوم. رح أطلب لك الإسعاف، بس بالأول وقبل كل شيء بدي خدمة صغيرة أو بتركك تموت. وين مكان عمر خليفة؟ ما بعرف وينه. هيك رح تموت. صدقني ما بعرف. طيب واضح إنه ما في شبكة، ما عم يلقط الخط. رح دور على موبايل تاني يكون شغال. بجوز اتأخر، أنت وحظك. استنى شوي، وقف، رح أقول لك وينه. في خيار ثالث، إنك رح تلاقي حالك بطبون سيارتي ورح تختفي، ولا حدا بالدنيا رح يقدر يحزر وينك. حكي واضح؟ جاوبني. هامبورغ. هو بهامبورغ، رح خبرك كل شيء. روقي بس. خليفة بألمانيا، بهامبورغ. استأجر قصر باسم واحد تاني وهو بضل قاعد فيه طول الوقت. أنا بعرف العنوان. ساعدني لو سمحت، ساعدني ببوس إيدك فوراً. لحظة يا صديقي، بالأول خليني أعمل لحالي شوية دعاية، لأنه إذا ما عملت لحالك دعاية ما حدا بيعمل لك إياها. المهم، الانتربول والاف بي آي استنفروا ليلاقوني، بس بتعرف ليش؟ هذا لأنه مخي عم يشتغل كتير منيح، ولأني قدرت لاقي ارتباط بين هجمات الإرهاب العالمي والأزمات العالمية والنتائج المفاجئة من بعدها بالأسواق التجارية. دليل هذا الكلام اعتبره بقمة السرية. مو مهم انك تحاول تفهمه، المهم انه توثق فيني وتحاول تقرأ ما بين السطور. اعتبرني وسيط رحمة بقلك شو لازم تشتري وشو لازم تبيع، اوكي؟ وانت وشطارتك يا صديقي بتحقيق الارباح، لا تتوقع اني فوت على شغلة وما يكونوا كل الاطراف كسبانين. الكل حلفاء، الكل اصدقاء وبيطبخوا بنفس المطبخ، وهذا حق للكل. حقك تلعب وتربح. جرب. ليش انا واثق؟ لأنه هذا الشخص بيخلق فوضى بإيقاع مضبوط على الساعات السويسرية. الإرهاب عنده فن، لهيك لا تتردد وثق فيني أرجوك. أول ما تجهز مصرياتك خبرني مشان نلتقي على اليخت، وما رح تكون إلا مبسوط يا صديقي. باي. أنا مبدع حقيقي. صباح الخير. صباح الخير صباح أستاذ. الخير، مرحبا. أهلين. صباح الخير.
هذا المؤتمر كتير فاجأني، وصدقني ما فيني اعتذر عنه نهائياً. رح غيب 3 أيام مشان زيادة الكفاءة بهامبورغ. رح أعوض غيابي بتدريس المعلوماتية للصفوف العليا بعد أسبوع. عملت لهم المذاكرة قبل بوقت، الأمور تمام. من الأول اتفقنا صح؟ المرة الأولى ما خذلتك، صح؟ ألو، مساء الخير. لو سمحت بدي تذكرة على هامبورغ لبكرة. رامون مونس. بالوقت الحالي متواجد بموسكو. ايه أكيد لبكرة أكيد. الوضع هادي وتحت السيطرة.
ليش هيك بس؟ إن شاء الله ما أخسر الاثنين. في تطابق واحد. شايفة؟ أنا ما فيني أحكي هلأ. أنت شايفة؟ لمين؟ يلي واقفة قدامك. إيه. تعديل بسيط شوي، هي صارت شريكتك. شو؟ انتبهي لساعتك. لبست نظاراتك لشوف. لا تكسريون، النظارات بهالوقت أسطورة. شو عم بصير؟ وهلأ اسمعوني انتوا اثنين، ما في وقت للتفاصيل، خلونا بالمهم. انتوا اثنين عملاء سريين، انتوا معنا. مهماتكم كانوا مختلفين، كنتوا عم تعملوا مهمتين ما لهم علاقة ببعضهم نهائيا. كيف العمليتين صاروا سوا الحقيقة ما بعرف، ولا حدا بيعرف، وهذا المطلوب هلأ. تعرفوا كيف صار هيك؟ المهم من هاللحظة رح تشتغلوا سوا لآخر العملية. أكيد لا. هذا أمر آنا. شو هالتغيير هاد؟ على الأقل مكسيم وأنا لسه عايشين. أي وشو يعني؟
لانس هو مهمتي. مهمتي عمر خليفة. انت جد عم تحكي؟ بس هو مو موجود هون، ولا حتى جاي لأنه عمل تفجير بألمانيا. هاد غير إنه مو عدو. شو رأيك بفرد مرة كمان تحددي لي شو هي مهمتي الجاية؟ لئيم انت. إذا علقم مثلك ما في أكيد. بعتذر لأنه ما لقيت مناسبة تشوفني لطيفة معك. بقدر كون لطيفة على فكرة، بس شو الفائدة يا ترى؟ شو بتفيدني اللطافة بشغلي؟ لهيك حل عني هلأ ايه؟ بدك تلزق فيني ما بتخلص مني ومن مشاكلي. ما بدي ألزق بحدا إذا لئيم. غريب هالهدوء ها؟ إيه كتير. غرفة صاحبة البيت بالطابق الثاني على يمين الدرج. أنا طالعة قبلك، وإذا تأخرت بتغطي علي تركني أشتغل شغلي ممكن؟ حاسه عمر خليفة. شلون مشغلينك معنا أنت؟ هذا فخ، خلينا نهرب. نحن وين صرنا؟ راسي واجعني كتير. نحن بجوز نختنق، لازمنا أكسجين، هذا تسمم. هدول كأنه شكلهم عم يطالعونا من هامبورغ. شو عرفك انتي؟ شغل مخك شوي، حس بالطريق قديش في مطبات. بهامبورغ ما في هيك شي. وهلأ عم نلف بالسيارة. لو فقت قبل كنت عرفت لوين رايحين. أكيد بيكون شغال الGPS، ليكو بجيبتي. أي وشو يعني؟ يعني عم بيدوروا علينا ورح يلاقونا. أكيد رح يلاقونا، بس مو شرط عايشين. كأنه وقفنا. مكسيم شو عم يصير؟ شكلهم عم بيسلمونا من ايد لايد. كثير بيشبه اسلوب خليفة. هدول اكيد جماعة لانس الكلاب. هذا شغله نصب اقتصادي، مو جوه هيك حركات. لانس بيقدر يعمل شو ما بدك، سارق مصاري الدنيا. بس مو منطقي يقتلونا بهالطريقة. هدول الناس بيقتلوا وين ما بدهم، مثل ما عم قلك. لحظة، هلأ بدك تشرح لي شو عم يصير.
ليش اختفوا؟ ما عاد شفتن. ليش وقفوا الأجهزة كلها؟ لك شو اللي عم يصير؟ ما في حدا فيكن يفهمني ليش هيك عم يصير هلأ؟ أنا رح أكون ناطر لحتى تخبروني شو يلي صار. مفهوم؟ هذا مو لانس. ممكن تهدى شوي؟ غير أسلوب. صعب تعترف بغلطك لأنك عنيد، والأصعب تعترف إنه المرة معها حق. أنا بعرفه، بعرف هذا المكان. ما فهمت عليك. شو في هنيك؟ أنا وياكي بضيافة عمر خليفة. اتصلوا بجماعة ألمانيا وعرفوا مين صاحب القصر ومين اشتراه وإمتى ومن أي شركة. بأقصى سرعة بتعطوني معلومات. فهمت؟ ولا أرجع عدلك؟ وإذا في أي مصادفات غريبة خبروني، ما بدي أي تأجيل. دور عليهم 2، ما فيهم يختفوا هيك بدون أثر. خلصنا، اشتغل شغلك. بتضحكوا كتير انتوا الاثنين. بالله عن جد مفكرين حالكم أبطال؟ على فكرة كنت عم تابعكم بالقصر وكان فعلا قتالكم مدروس كتير وموزون وحلو. فاجأتوني شلون موزعين الحركات وتقاسمتوا المعركة سوا. روس؟ واو روس. مبلا من الأول كنت حسيت. بتصدقوا من يومين صار معي مشاكل مع جماعتي بموسكو، وقتها أخذوني الشرطة وأنا ما كان لي علاقة بالموضوع، حتى خسرت رجال ومصاري. مين هاد؟ هاد عمر خليفة. صح، أنا عمر خليفة بشحمي ولحمي. مو مصدقين لأنه سمعتوا إنه أنا عندي عيون بتخوف ووجه بيخوف وحتى صوت بيخوف. على عمياني بتخافوا. أسهل شيء الواحد يكون بيخوف بعالمكن، وأنا حبيت هذا الدور كتير ولعبته صح لأني حبيته. الناس عم بتدور علي ب3/4 العالم وأنا مسترخي بهامبورغ. سيداتي سادتي اسمحوا لي أعزمكن على مشوار لطيف. شو الأخبار؟ تقدر تحكي؟ إيه بقدر. ممتاز، استنى. مرحبا، مساء الخير. مو شكله خير بنوب. إلا ما دريت يعني؟ طبعا لأنه تغيير العملاء شغلة مو عادية وانت بتعرف. بدي اسمع شو عندك لأني بعد نص ساعة تماما لازم خبر رئيسي عن الموضوع. احكي لي وبالتفصيل.
مهمتين ما لهم علاقة ببعضهم لفريقين والاثنين من عندي. المهمات مختلفة بس للأسف تقاطعوا بما يخص عمر خليفة زعيم الإرهاب والنصاب الاقتصادي والعالمي المعروف لانس. التقوا بنقطة واحدة، عملائنا ما بيعرفوا عن وجود بعض. كان كل واحد عم يشتغل مهمة مختلفة واتصالهم كان فقط معي أنا، والاثنين بيوثقوا فيني. وانت شو عملت؟ وحدتهم في فرقة واحدة مع بعضهم. هالشيء له تأثير سلبي؟ وارد يكون سلبي. هو شاب مؤدب ومثقف من عائلة مثقفة، أبوه بروفيسور علمي، والشاب مل من حياته العلمية وقرر إنه ما بده يعيش مثل كل الناس. هي بنت من الميتم، وبالنسبة إلى هذا الشغل لحتى تلاقي معنى للحياة. أنا مستعدة لاستغلال فرصتها بكل قوتها، ما رح تسلم فرصتها لحدا تاني نهائياً. بصراحة هدول الاثنين مو بحاجة للشريك لأنهم متعودين ومدربين على أساس فردي، وهالوضع انفرض على الكل. برأيي يشتغلوا سوا أحسن ما يقتلوا بعضهم. شلون أمورهم هلأ تمام؟ المفروض لازم يكون كل شي تمام. عم تفكروا بالهريبة؟ جربوا خاطروا، بس من واجبي نبهكم بالأول، هذا المكان هو قلعتي الصغيرة، وكل شي هون مصمم مشان حمايتي الشخصية، وإذا هدول الاثنين ما وقفوكن أكيد القناصين عم يراقبوكن وشايفينكن اثنيناتكن. شكراً لأنه نبهتنا. ولو تكرم عيونك. عندي اقتراح بخصوص التسجيل، بعدين بقرر شو رح أعمل فيه، بس بخصوصكن أنتو حابب تسجلوا كلمة وداع لرؤسائكن قبل ما تموتوا. يلا 1 2 أكشن. أنت واحد مجنون. شو بدك فيني وبجناني أنت؟ ما بدك تحكي، أنا ماني جابرك على شي. تسمح لي أحكي؟ معلوم، وقتك معك. أنا ناوي أعترف وأقول إنه شغلكن عظيم وممتاز كتير، برافو عليك، مبدع أنت. تابع لا تقول ولا كلمة زيادة. سمعينا أنت. كانوا عم بيراقبونا عن طريق الGPS، وكمان عن طريق الأقمار الصناعية، وزلمتك عرف يتخلص منهم. مشان هيك برافو. حبيت كتير. أنت أكيد جنيت. وفكرة ألمانيا فكرة ممتازة الحقيقة. إرهابي عالمي عايش بقصر متخفي بذكاء وما حدا شاكك فيه. أبدعت، بس بتوقع نهايتك قربت. شو قلت؟ 6 شهور، هذا بالكتير. انتوا انتهيتوا خلص. يلي رح تعرفوا مني رح يفاجئك وقت تعرف قديش نحن قريبين منكن. بالأخير وصلنا لكن، وزيارتنا لهامبورغ هي أول خطوة بس. عمر خليفة، نحن منعرف كل شي عن حياتك، وخصوصي عن موضوع لانس. وهذا مين بيكون؟ شو نسيته للانس؟ عم ندور عليه مثل ما عم ندور عليك. انت وهو بتطبخوا نفس السم لأنه عندكن شغل مشترك ومصالحكن وحدة. انت بتتفنن لتخطط وتفجر، وهو بيتحكم بالمصاري، صح؟ صح. من زمان مو كتير بعيد بتتذكر وما حلك تنساه، عمر خليفة كان مجاهد ضد الحضارة الغربية. وينه هلأ؟ شو صار له؟ كل شي بهالبساطة انكب بالماضي؟ معقول كل شي بينباع عندك؟ أنا عمر، نعم عمر خليفة يلي بيقرر كل شي. أنا يلي بيأمر هون. يا أصدقائي، رح تموتوا لأنه أنا هيك قررت. أوصل.
قرب لقلك هالكلمتين. يا ترى شو عم يحكي هو وياه؟ رح يقتلونا ويزتونا بهي الحفرة. المهم أبو الطاقية السوداء ناوي عشي مو منيح، لازم نتصرف. يلا بسرعة. بوس ايدك لا بس تقتلنا، رح خلص نعمل شو ما بكفي. بدك بس لا خلص. تقتلنا دخيلك. عمل لك خلص. ما توقعتك تكون جبان وذليل. رح تشكريني بعد شوي. على ميلينغوف. ماكسيم فهمني شو في براسك، شو عم تساوي؟ ساعدك بشي؟ بالأبو أخذ تليفوني ولازم لاقيه بسرعة. فيك تفكيني؟ هي بتفك أي شي. انتبهي على بصمات الأصابع، رح نحتاجهم. إذا البصمات موجودة بقاعدة البيانات، الإسكانر رح يكشفها فوراً. بصمات؟ بصمات مين؟ يلي قتل خليفة. بوس ايدك لا تقتلنا، رح نعمل شو ما بدك بس لا تقتلنا خلص دخيلك. بكفي. خلص. أول شغلة مبدئياً لازم نطلع من هون. شلون برأيك رح نطلع؟ بإنه نخلص من القناص. المشكلة إنه ما عم نعرف من وين القناص عم يقوس. في قناصين، هيك اتجاه. واحد من الدرجة 75 وغالباً الثاني من الدرجة 120. بتعرفي تقوصي؟ هيك 75. هيك 75. هيك 120. برافو عليكي. ايه بالأول هداك. ماشي. ماكسيم إذا صار لي شي حاول تطلع من هون عايش. كيف الوضع؟ نظيف. هاي ماكسيم، كيفك؟ انتو كيف؟ نحن ممتازين، فينا نحكي؟ اوف كورس، بس كأنك مع رفيقتك يلي مو شايفتها منيح. وهيك شايفتيني؟ ايه هيك تمام. فرحت لأنه لساتكن عايشين. عنا مشاكل، خليفة مات، حتى لانس اختفى، وفي حدا جديد باللعبة لهلأ ما بنعرف مين هو. البصمات انتو يلي بعتوا لي اياها؟ عرفتوا مين بيكون؟ ايه عرفنا، والنتيجة فاجأتني كتير الحقيقة. الفكرة انه البصمات بتخص شخص من زمان كتير مختفي، وما عم ندور عليه لأنه هو ميت من 15 سنة. هيك كان منظره قبل ما يموت ب 15 يوم. على الأغلب إنه عمل عملية تجميل
ومو عملية واحدة. مين هو؟ قبل 15 سنة ما كنتوا تهتموا بالسياسة والاقتصاد. بعتقد انه اثنيناتكم سمعانين باسمه على الأغلب. كان من أغنى أغنياء روسيا واسمه لينيفسكي. قصدك لينيفسكي مع غيره؟ المرسيدس تبعه انفجرت وطارت بالسما سنة 99 بمركز موسكو. صحيح هالكلام. وهلأ حضرته رجع طلع بوشنا. بعد موته قالوا انه هذا يلي صار كله تمثيلية، بس ما حدا قدر يثبت شي مؤكد. في لقطات فيديو بتثبت انه ركب بالسيارة، وكيف طلع منا ما حدا فينا شاف. وكان في تسجيلات عن الانفجار. الانفجار قوي جدا لدرجة انه ما قدرنا نحلل بقايا الجثة. بعدين تسكرت القضية بسنة 99 وانتهى الموضوع لانه ما عاد مهم. معناته لانس هو نفسه لينيفسكي. هذا الشخص صاحب بصمات الأصابع المفروض ميت من 15 سنة عنا، وبعد هالسنين متفاجئ إنه لساته عايش بيناتنا. بالأول لا حدا فيكن يستعجل، ركزوا وين ممكن تلاقوه. بميلينغوف. نزل سلاحك أوام، مو مستاهلين سلاح. نزل السلاح. مفكرين إذا لبسوا هدول التياب وصدقوا حالهم إنهم شرطة فأنا رح صدق إنهم هيك وينضحك علي. يعطيك العافية. الله يعافيك. شرف. تحرك. لنشوف مين هدول كمان. عاد يلي كان ناقصنا الشرطة. هدول مو شرطة. مين لكان؟ طلعي، يلي على اليسار حلاقته مو حلاقة شرطي، ويلي على اليمين بوطه مو بوط الشرطة، وعلى اليسار رقم بافاريا. هدول مسلحين. فكريني أجدى. لا انزل اتسلى فيهم شوي لكان. انزل بدالك؟ ما رح تجردهم من سلاحهم مثل ابتسامتي. أكبر رجال حقه تدبيل عيون. عفواً بس ضيعنا الطريق، بدنا نوصل لهون. تمام؟ هاي طلعت عند وعدي. شو مبسوط هيك؟ مبسوط طبعا. طيب
وهلأ خلينا بالمهم. أكيد شفتوا شروطه لعمر خليفة يلي كانوا يطلعوا على التلفزيون ويلي من الصعب ما تكونوا انتبهتوا له. قلت لكم إنه هذا الشيء منيح كبداية. أول شيء انحكى عن عمر، بعدين عنكم وعن اقتصادكم. صحيح تمام. حلو، بس في شيء شوي غريب يا صديقي. لحتى الإرهاب يقدر يأثر على الاقتصاد لازم يكونوا عم يلعبوا بنفس المنطقة. المشكلة حالياً إنه وين رح يضرب، وين عمر رح يضرب بالهدف القادم. الموقع مجهول لهلأ. تتذكر من زمان نفس الأحداث بس عم تنعاد بغير زمان ومكان. تعال نسترجعها سوا إذا بدك. بال2004 شو صار بمدريد، وأحداث 2005 بمطار نيروبي، وبال2007 بشتوتغارت، وبدلهي بال2010 صارت كوارث. وقتها مو بس البيوت اهتزت، الأرقام الاقتصادية والأسواق صاروا بالأرض. كانت الصدمة هستيرية، الكل ضل فترة كتير طويلة مصدوم، ما عدا بعض الأشخاص اللي قبل بيوم واحد لحقوا يستثمروا مصاريهم بالأسهم المناسبة، وأرصدتهم تاني يوم تضاعفت عدة مرات. وهدول المحظوظين لحد هلأ ممنونين لإلي لأني أنا وقتها قلت لهم بكل دقة وأمانة الخطوات التفصيلية لخليفة. شلون سويت هيك؟ إذا بخبرك بخسر رزقتي. هذا شغلي، هذا ملعبي، بستمتع فيه وبتستمتعوا فيني يا صديقي. بقى لا تنزعى، ناس مثل عمر خليفة وبن لادن وغيرهم كتار، هدول بيروحوا وبيجوا، بس لانس بيضل وعلى طول. قربنا نوصل، لازم نغير أواعينا. فيك تسوق أسرع شوي إذا بتريد؟ لا، لكن صف على اليمين، أنا رح سوق. شو ما سمعتني شو قلت لك؟ ما بظن إنه سواقة أسرع هو الحل الصحيح. نحن ما بنعرف المكان اللي رايحين عليه وما شفناه، ولا بنعرف شو ناطرنا. حاولي تسترخي وتفكري، غير إنه نحن لهلأ لسه ما لبسنا أواعي الشرطة. أوقات بحسك من الضرايب بهالبدلة. أنا شو قصدك؟ شو بده يكون قصدي؟ يعني هذا اسمي، عم كتر غلبة. مكسيم. مكسيم مع جرافة وبدلة؟ حاج تحكي بهالطريقة الرسمية مكسيم؟ حاسة حالي كأني بمعسكر. طيب ماشي مثل ما بدك. مثل هلأ مثلا ما حدا بيعرف ايمتى حيسدد خليفة ضربته الجاية ولا وين، ولا حدا ما عداي. بس ولا يهمكن، رح خبركن. المنطقة الجاية بطروسبورغ. على فكرة انتو ما عندكن مشكلة بخصوص بزنس بروسيا صح؟ ممتاز، تفضلوا، كل التعليمات مفصلة، فيكن تدرسوها منيح مع خبيركن الاقتصادي. صدقوني ما في أي شيء ضد مصالحكن ولا شيء. كل الفكرة بتتلخص بأزمة عالمية تمنها كبير هالمرة، ضربة كبيرة من الإرهاب. وإذا صار شيء مع خليفة نفسه بلكي غير رأيه، شو رح يصير وقتها معلم؟ كل المخطط رح ينهار، صحيح؟ اسمع، لو كان شغلي مرهون بطرف واحد يتيم، كيف كنت رح أعمل البزنس تبعي؟ طبعاً أكيد خليفة مشهور بالعالم كله، يعني فيك تقول سوبر ستار بين عملاء الإرهاب. هو اللي سجل فيديو وهدد فيه، خوف كل الناس بكل البلدان، ولهذا السبب كل العمليات اللي رح تصير من وجهة نظر الجميع رح يضل هو المسؤول عنها. حتى لو خليفة مات، نحنا منضل عم نستثمر اسمه، والإرهاب رح يضل شغال، والاقتصاد على قدم وساق. قديش معي وقت لأدرس هذا الموضوع؟ الوقت يلي أنا واقف فيه هون. انتوا بتعرفوا إنه صفقة اليوم هاد مو ضروري تنطر لبكرة. أكيد ما بدكم تدفعوا مرتين. فكروا منيح، القرار مهم.
شكله في عالم كتير. هاورد؟ اللي برا تابعين إلك صح؟ وين؟ ليش قوصته؟ شو صار لك؟ بدك تسلمني للروس يا كلب؟ طلع كمين، اقتلوا الكل. كم واحد في مع لانس؟ كأنه 2. من حظنا. رح نلحقهم. الاثنين بتقتلوهم. صابونا، لازم نرجع على الشط فوراً. خليني ساعدك. اقتلوها.
عليك دين لإلي. نتحاسب فيه. خلصت ركض وهريبة؟ قوم لشوف. انتوا غلطانين. شو بدكن مني؟ ما عم بفهم. شو بدكن مني؟ شوفي خير. انت لينيفسكي ما هيك؟ لا أنا مو هو غلطان. أنا مو لينيفسكي خلص مات. بشكل رسمي صحيح. من 15 سنة لينيفسكي مات، صار معه مشاكل حليتها انت وياه بكل ذكاء ومتت. حليتها بطريقة يصير فيها لانس مو موجود، والنصاب الاقتصادي الدولي مو موجود، ويلي بقي هو الإرهاب. ومشان تزبط خطتك، لانس لحاله ما كان كافي، والمفروض تلاقي حدا حتى يساعدك، حدا الناس رح تسمع فيه وتخاف منه. وقت اخترعت خليفة. صح؟ صح أنا. لا وبسرعة اعترف. ايه أنا اللي صنعت خليفة. كان عنده اتصالاته، عنده سمعة الإرهاب وحركاته، بس ناقصه شي واحد، الصورة الصحيحة للإرهابي الأول بالدنيا كلها. أنا اللي عملت منه نجم، أنا اللي رفعته لمستوى عالي وخطير، أنا اللي خليته يسكن بأوروبا، أنا اللي حطيته بهامبورغ. كل هاي الفيديوهات والتهديدات، كل شي، خطاباته، أسلوبه وحمايته، أنا السبب فيها. أنا كنت ورا صناعة الإرهابي رقم 1، التهديد الأول بالعالم. وهلأ أنتو لقيتوه أخيراً، قدرتوا تلاقوا لانس وقررتوا إنه المشروع مدته خلصت، معناتها لازم نتخلص من هذا الحمل الثقيل. هيك عملت لما قتلت خليفة. صحيح، في شي لسه. انتو ما عندكن دليل حقيقي ضدي. مستنداتي ورائي نظيفة، وأنا مواطن ألماني. ما رح يسلموني لألكن قد ما ألحيتوا، مستحيل يسلموني. لهيك حابب حلها معكن بطريقة سلمية، لأنه أنا كمان مو بحاجة لأي مشاكل، حتى مشاكل صغيرة مو ضرورية. شوف صديقي، هي فيها مصاري وكتار. فيكن مع هاي المصاري ما ترجعوا، وإذا حبيتوا ترجعوا فيكن تقولوا إنه ما لقيتوني. إيه؟ أنت بتعرف إنه هذا العرض مغري جدا؟ إيه؟ وأنت بتعرف إنه هالفرص ما بتصح لك كل يوم، ما هيك؟ صحيح معك حق، بس في مشكلة صغيرة.
شو نعمل بالناس اللي انقتلوا على ايد خليفة؟ شو بيعرفني؟ عادة هي الخسائر الجانبية. طبيعي إنه كل يوم يموت ناس بالعالم. بدنا نبكي ونحزن على كل واحد مات؟ أكيد لا. عم بستنى قرار. متفقين ولا لا؟ عجبك المشوار؟ عم تتسلي؟ لا بأس. الرجال مو قدران يحكي كلمتين. اي بس نحن معنا اوراق من المستشفى، وهي الاوراق بتثبت انه كان عنده عملية مو سهلة بنوب. روقنا ايه؟ على فكرة اتذكري لما نصير عند الجوازات لازم تبوسيني. وما بدك يعني اعمل لك شي تاني؟ هذا شغل. كأنك جريء زيادة. غطائنا بهالمهمة انه متزوجين.